والله اخويا ما ادري نضحك على روحتني، ما ادري نضحك على العالم متابعتني. ما تقول لي صدق كذي كل يوم يا 3 كل يوم يا 4، حتى لعبه تروح. انا شنو عمي ما تقول لي وين اروح اشتغل عمالي بعد؟ هسه غير واحد يريد يرتاح ويريد يشوف الدنيا، يريد يشوف يعني ما ادري. انت ليفاندوسكي هسه سالفة ليفاندوسكي يعني كارثة. انت شنو مثلا مفجر صديقك وظليت واقف تجيب اللعبة ما تتحرك؟ شنو خبلتني انت؟ لا مال ما ادري موز، والله خبلتني. يعني معانيك مال بنغالي، اذا ناتك تقول سلايت مال برده، ادري 400 عرضية 200 مرة دخلت جو، ادري شو تسوي داخل جو؟ انت ما تقول لي تطلع جواز يا تهدفني، ساعة تطقها بالعارضه، ساعة تذبها برا، ساعة تنهطر بالطوبه. ايش بيك انت؟ ما تقول لي زعطوط عم هسه بقدك عندهم 3 فروخ تحكي صديقتي هاي يهدفنا. رافينيا محتار بقيط، انا كل ساعة وجايني شده لي شده لي، قلت له شده لي لو مستوصف، قال لي ياخذ شده لا يثور، قلت له شنو يثور قنبلة او قيطان؟ خبرني من انت عندك هذا الفرق طقه فالفيردي تقول طقه براجمه ما صواريخ مو ابريله، وما ادري خذوه المستشفى هم يراد له ربط السفين، وانا مو عندي من كاتن الضيم. هذا روديجير عمي بعد ما ادري طرقاعه يسوي روحه مهاجم على مود كوبارسي، عمي يا مال واتي ما ادري. احنا يا اخوي لعبنا خوش لعب، بس هي ما ادري يا خوف جهة لامال تقول سريع محمد القاسم، صار الشوارع هي هم حظوظ صايرة، حظوظ اسيا واثير اثير بالربع. ملينا اخوي ملينا. انا بعد خلي يطلع لي راتب التقاعد يا طوبة يا هذه.